عليكم. حنا اليوم في واد اوريكا، المنطقة اللي مولفه كنكتشفها en randonnée، مولفه كنكتشفها ومن خلال السياحة التضامنيه والايكولوجيه. اليوم كنكتشفها بطريقة مختلفة en trail. كانت واحد التجربة اللي رائعه، من خلالها قدرنا نقطعوا في وسط الدواور، نكتشفوا المنطقة، تضاريسها، باختلاف المناظر الطبيعية اللي فيها. كان واحد شوية تحدي parce que بالنسبة لي هذا ثاني trail، ولكن اول trail اللي فيه vraiment dénivelé طالع. mais كان واحد التحدي اللي زوين، الاجواء كانت مزيانه، التنظيم تبارك الله عليهم، بالخصوص كنشكر الناس ديال المنطقة اللي استقبلونا، اللي شجعونا على طول الطريق. وانا متاكدة باللي هذا الحل، هذا le trail ديال اوريكا غادي يكون عنده اشعاع في les éditions اللي جايين ان شاء الله. بالتوفيق. وكنعاود عاوتاني نهنئ صاحبتي زينب البطلة اللي خدات الرتبة الاولى في le trail. المرتبة الثالثه. وهذه ان شاء الله ما غادي تكون غير البدايه. وبالمناسبة كنشجعوا خصوصا البنات اللي ما كيزعموش على بحال هاد التجارب الرياضية les trails، منها فرصة ما تخلعكمش، حيت تقدر تمشى، تقدر توقف، كل وال niveau ديالو. كاينين ديال 5 كيلومتر، كاين ديال 17 كيلومتر، كاين ديال 23 كيلومتر اللي بغات تحدى راسها. donc خرجوا اكتشفوا بلادكم، تساراو soit en trail، soit en randonnée، soit يعني كاينين بزاف ديال الطرق اللي نكتشفوا بها بلادنا. تبارك الله. وشكرا. Tout est parfait, tout est parfait et je reviendrai pour avoir le premier podium la prochaine. Merci à tout le monde et tout ça, la région est magnifique. Donc j'incite les coureurs à venir parcourir le trail Ourika. Merci beaucoup. سعداء اليوم باش يكونوا الناس ديال الاعلام كيواكبوا هذه التظاهرة الكبيرة اللي كتقام في اوريكا، واللي كتعتبر من الاهمية بمكان. لاول ثاني مرة كيتدار هذا الماراثون، وهذا الماراثون اصبح يكسب شهره كتزداد وكتسع، ولذلك غادي نستمروا في الدعم ديال هذه التظاهرة وغادي نواكبوها مزيان، لانها غادي تفتح واحد الافاق واعده للكثير من السواح ومن الاجانب ومن المغاربة في المدن وفي القرى، انهم يستمتعوا بالمظاهر الطبيعية وبالجلال ديال الطبيعة في المنطقة ديال اوريكا، واللي بغينا باش تكون ان شاء الله دعامة اساسية لشهرة المنطقة وللعمل من أجل أن الجميع يكتشف المظاهر الطبيعية والمناطق الطبيعية في الأطلس الكبير. شكرا. جرات أطوار الدورة الثانية ل trail أوريكا بهذه المنطقة الجميلة اللي كانوا فيها ثلاث ديال السباقات، 5 و17 كيلومتر وال 5 و23 كيلومتر عفوا، واللي عرفت مشاركة 300 عداء وعداءه كيف ما قررنا وخططنا ليه في البدو ان يكون عندنا 300 مشارك ومشاركه. والحمد لله هذا العام هذا استطعنا اننا نستقطبوا اجانب اللي جاوا وعبروا على الاعتزاز ديالهم بهذه المطافات اللي اختارينا هذه السنة هذه، وعلى حسن الضيافة ديال الناس ديال اوريكا. والحمد لله تنظن بانه نجح comme on dit avec le témoignage ديال les participants، ماشي انا اللي قلتها ولكن les participants اللي قالوها، قالوا بان هذه الدورة هذه الحمد لله نجحت حتى هي بفضل هذه المطافات اللي جبنا، بفضل المتداخلين كاملين. فانتم كما حضرتوا معنا السلطات المحلية، لا من درك ملكي ولا من قوات مساعدة ولا من الوقاية المدنية ولا من المنتخبين اللي سهروا معنا على انجاح هذه الدورة هذه مشكورين. وتنشكروا كذلك السيد رئيس الجماعة الترابيه اوريكا على الدعم ديالو اللامشروط لهذا ال trail.